السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو اليوم إن شاء الله حنشرح الهارت ساوند. هارت ساوند عندي هنايا S1 S2 again S1. أنا هنايا شندرت هذا الخط يمثل السيستول، أما هذا الخط يمثل الدايستول، وهذا بداية سايكل جديدة سيستول. إذا هنا من S1 لل S2 عندي سيستول، ومن S2 ل S1 عندي دايستول. سيستول ودايستول يمثل 1 بيت اللي هو 1 كاردياك سايكل. السيستول شنو في مراحل زي ما قلنا قبل؟ في عندنا اللي هو ايزوفولوميك كونتراكشن و rapid ejection phase و reduce ejection phase. أنا قاعدة نذكر في مراحل السيستول والدايستول باش نعرفوا بالضبط كيف الهارت ساوندز هادو طلعوا وشنو المراحل بالضبط اللي طلعوا فيها. فإذا عندنا في السيستول شنو عندنا isovolumic contraction, rapid ejection phase و reduced ejection phase. أما الدايستول شنو عندنا فيه isovolumic relaxation، وعندي فيه rapid filling phase و slow filling phase، والأخيرة atrial contraction. حلو تمام. تذكروا في الايزوفولوميك كونتراكشن قلنا شنو يصير في الايزوفولوميك كونتراكشن؟ قلنا البريشر في الفنتريكلز حيزيد. بما ان البريشر في الفنتريكل حيزيد شنو حيصير عندي closure of atrioventricular valve. وبما ان صار عندي closure في الاتريوفنتريكولار فالف شنو حينتج عندي اللي هو الفيرست هارت ساوند واللي يعرف بالاس 1. اذا الاس 1 في اما مرحلة طلعت في مرحلة الايزوفولوميك كونتراكشن اللي هي احد مراحل السيستول، واللي صار والاس 1 في هذه المرحلة اللي صار فيها زيادة في الضغط في الفنتريكل، ونتيجة زيادة الضغط في الفنتريكل والضغط هذا كان أعلى من الضغط في الأتريوم، فنتج عنا closure of the atrioventricular valve. ونتيجة ل closure of atrioventricular valve نتج عندي الفيرست هارت ساوند اللي هو الاس 1. بعد الايزوفولوميك كونتراكشن عندنا اللي هو rapid ejection phase. شنو يصير في rapid ejection phase؟ ان الاكشن بوتنشال توزع في الفنتريكل، والنتيجة ان الضغط في الفنتريكل اعلى من الضغط في الاورطة واعلى من الضغط في البلمونري، فالسيميليونار فالفز بينفتحوا والفنتريكلز بيصير فيهم كونتراكت، والبلد حيطلع من الفنتريكلز الى البلمونري والاورطة. في مرحلة الرابيد ايجكشن فيز قلنا ان السيستوليك بلد بريشر هي اللي حتسجل اللي هي 120 ملي متر ميركوري. بعدها reduced ejection phase اللي هي حيكون فيها الدم الماشي في الأورطة والبلمونري اللي هو البريفرال run off حيكون أكتر من الانفلو اللي هو الدم طالع من الفنتريكل، لكن المومنتوم قوة الدفع الناتجة من الكونتراكشن اللي صار في الفنتريكلز حيخلي إن الفنتريكلز لفترة معينة لوقت يعني بسيط
اللي هو مرحلة reduced ejection phase، إن الدم يقعد يطلع من الفنتريكلز إلى الأورطة والبلمونري. بعد هذا الشيء إن البريشر gradients اللي اختلف، اللي صار إن البريشر في الأورطة والبلمونريز أو البريفرال arteries صار أعلى من الفنتريكل، فهنا شوية من الدم حيرجع للفنتريكلز، لكن نتيجة إن سبحان الله الفالف كيف يعني متكونة، فالدم حيرجع حيخش خلف اللفلتس متاع الفالف فحيسكرهم. أولا الريديوس إيجيكشن فيز حيتسجل فيها دايستوليك بلود بريشر اللي هو 80 ملم ميركوري. نزول الضغط في الأورطة من 120 ل 80 يقول فيها انسجرة of the aortic pressure. من هذه المرحلة من الريديوس إيجيكشن فيز إلى بداية من مراحل الدايستول اللي هو ايزوفولوميك ريلاكسيشن، حيصير هنا الكلوجر اوف ذا سيميليونال فالفز وينتج عنها الاس 2. انبسطوها شوية. أنا شن صار عندي في الريديوس إيجيكشن فيز إن الضغط في الأورطة والبلمونري زاد، ولكن نتيجة المومنتوم قاعد شوية من الدم يطلع من الفنتريكلز إلى البلمونري والأورطة لشورت تايم. بعد الشورت تايم هذا شن بيصير؟ نتيجة إن الضغط في الأورطة مثلا أعلى من الليفت فنتريكل، فشوية الدم حيرجع وحيسكر الأورطة، واللي حيرجع للبلمونري حيسكر البلمونري. وهذه التسكيرة فعليا حتكون صارت وين؟ في الايزوفولوميك ريلاكسيشن، أول مرحلة من مراحل الدايستول. في الايزوفولوميك ريلاكسيشن شنو يصير عندي؟ يصير عندي أول شيء زيادة الضغط في الأتريا نتيجة لأن الفينس ريتيرن رجع، وكذلك أن اللي هو الضغط في الأورطة والبلمونري ولا أعلى من الضغط في الفنتريكلز، فحيتسكروا عندي السيميليونال فالف، ونتيجة تسكير سيميليونال فالف ينتج عندي الاس 2. إذا اس 2 وين صارت في الدايستول. اس 2 صارت في الدايستول في مرحلة في مرحلة الايزو فولوميك ريلاكسيشن. صارت نتيجة لشنو؟ صارت نتيجة لكلوجر اوف سيميليونال فالف اللي هم الأورطة أورتيك فالف والبلمونري فالف. الاتريو فنتريكولار فالف منهم اللي هم الميترال والترايكاسبيد. حلو. إذا السيستول شن صار فيه؟ في أول مرحلة منها اللي هي ايزوفولوميك كونتراكشن، صار فيها ارتفاع ضغط في الفنتريكل أدى إلى closure of atrioventricular valve، والكلوجر هذا انتج عنه الاس 1. بعد ما مرينا بمراحل السيستول اللي هي من الايزوفولوميك كونتراكشن رابيد ايجكشن فيز للريديوس ايجكشن فيز، من الريديوس ايجكشن فيز الى الايزوفولوميك ريلاكسيشن. في الايزوفولوميك ريلاكسيشن خشينا في الدايستول. في الايزوفولوميك ريلاكسيشن صار عندي زيادة في الضغط في الاتريوم، وزيادة نتيجة زيادة الفينس ريتيرن، وكذلك أن الضغط في الأورطة والبلمونري ولا أعلى من ventricles فأدى إلى closure of the semilunar valve، ونتيجة closure of the semilunar valve انتج عندي ال S2. إذا S2 أنت نجد في الدايستول في مرحلة من الدايستول في مرحلة الايزوفولوميك ريلاكسيشن نتيجة لشنو؟ نتيجة ل closure of the semilunar valves اللي هم الأورتيك والبلمونري valves. بعدها الدايستول شنو عندنا في الدايستول؟ بعد ما صار كلوجر للسيميليونال فالف حيصير عندي رابيد فيلينج فيز اللي هي حينفتح عندي الاتريو فنتريكولار فالف نتيجة ان الضغط في الاتريوم اعلى من الفنتريكلز، فحينفتحوا اتريو فنتريكولار فالف وينزل 75% من البلد باسفلي للفنتريكلز. من بعدها reduce slow filling phase اللي هو شوية الدم اللي قاعد يجي من البلمونري وشوية اللي يجي من السبير فينا كيفا inferior فينا كيفا يخشوا الاتريوم، من الاتريا يخشوا الفنتريكلز. واخر شيء atria contraction
اللي تصير خلال تحديدا الاتريو افينودال ديلي، فيصير عندي اللي هو اتريال كونتراكشن ويصب باقي الدم اللي هو تقريبا 25% الى الفنتريكلز. الهارت ساوند نورمالي هما زوز S1 و S2، هذا هو النورمال في قلب كل إنسان اللي هو تقريبا هيك، هذا النورمال. في عندنا زوز ساوندز تانية يسموهم شنو؟ يسموهم added sound. من هما الادد ساوند؟ اللي هو S3 والS4. S3 could be S3 could be physiological و could be pathological. S3 could be physiological could be pathological. physiological زي الأثليتيك والبريغنانسي. ببساطة الأثليتيك والبريغنانسي احتياج جسمهم من الدم أكثر من احتياج جسمنا، فحتصير تغيرات في قلبهم باش يتكيف على السيتويشن اللي هم فيها، من الحامل باش انه يقدر قلبها يغذي جسمها ويغذي البيبي، والاثليتيك نتيجة للاكتيفيتي اللي هو فيها، فالقلب متاعه يضخ بقوة بسرعة باش يحافظ على نشاطه ويحافظ انه هو يكون نورمال، ما يتعبش بسرعة او يدوخ او يفقد الوعي وهكذا. اما الباثولوجيكال نتيجة لديزيز تعرفوها ان شاء الله في مادة الباثولوجي وبقية المواد السريرية. إذا هذه هي ال S3. أما ال S4 S4 always pathological. S4 always pathological. تمام. pathological يعني abnormality صايرة في الهارت. هذا وين مكانهم؟ S3 وين بنسمعها بالضبط؟ و S4 أمتى بنسمعهم بالضبط يعني؟ S3 وال S4 زوز حنسمعهم في الدايستول، لكن امتى؟ قلنا الايزوفولوميك ريلاكسيشن اول مرحله من مراحل دايستول صار فيها كلوجر اوف سيميليونر فالف، بعدها خشينا في مرحله شني؟ خشينا في مرحله رابيد فيلينج فيز. في هذه المرحله هي اللي حنسمعوا فيها الاس 3. في هذه المرحله هي اللي حنسمعوا فيها الاس 3. أما الاس 4 بعد الرابid filling phase شنو عندي slow filling phase، وبعد slow filling phase عندي الاتريال contraction. في مرحلة الاتريال contraction اللي هي آخر مرحلة من الدايستول بعدها حنخشوا على السيستول، في هذه المرحلة هي حنسموه الاس 4. إذا اس 3 سمعناها خلال الرابid ejection phase، تمام، مش ما فيش داعي نعاودها. والاس 4 سمعناها في الاتريال كونتراكشن. الاس 4 من اسمها نسمعها امتى؟ في الاتريال كونتراكشن. واحنا في محاضرة الكارديك سايكل قلنا ان الاتريال كونتراكشن مثلا لما يكون الهارت ريت عالي او يكون عندي الاتريو فنتريكولار فالف مضيقة، فهني الاتريال كونتراكشن حيكون مهم وحيكون قوي باش يضخ اللي يقدر عليه من الدم يوصله للفنتريكل. فالاتريال كونتراكشن في الاس 4 صارت نتيجة اتريال كونتراكشن يحاول انه هو eject blood against stenotic valve. هذا ليش انتج عندي S4. يعني S4 هذا الاتريوم، وهنا عندي اللي هو الاتريو اللي هو الاتريو فنتريكولار فالف، مثلا نقول الميترال هذا وهذا اللفت اتريوم. فهنا في الرابid ايجكشن فيز الميترال مفتحش، قعد الفتحة صغيرة، وهنا عندي بلد هلبة، فهنا الاتريوم حيحاول يكونتراكت بأقوى ما عنده باش يدف الدم بقوة ويطلعه للفنتريكل، فنتيجة لهذا الفورس انتج عندي الاس 4. اما الاس 3 اللي هي رابيد فيلينج فيز، حنرسم زوز هارت. عندي قلب هيك
وقلب تاني هيك، هي مش هيك تمام. هذه مثلا رابط فيلينج فيز، بفتح عندي الفالف. شوفوا هذا نورمال وول، تمام، هذا نورمال وول، لكن هذا صار له دايلاتيشن، اما هذا صار له تضخم. شوفوا اليوم من هنا كيف ولا صغير، وشوفوا اليوم من هنا كيف ولا كبير. في مرحلة ان شاء الله الفيديو اللي بعد هذا حناخد الكارديك اوتبوت، وحنتعرفوا اكتر على الاند سيستوليك فوليوم والاند دايستوليك فوليوم. توا الاند سيستوليك فوليوم في نهاية السيستول حنوصلوا ان الفنتريكل يكون فيه شوية دم اسمه اند سيستوليك فوليوم. في هذه القلبين اللي رسمتهم أنا، هذا عنده هايبر اتروفي وهذا عنده دايلاتيشن. هذا مش ليكم بس باش لا تفهموا الاستريب بالضبط، ما تنسوهاش. فعندي الانسيستوليك فوليوم هنا زايد، والانسيستوليك هنا حتى هو زايد. ليش زاد هنا وليش زاد هنا؟ هذا ليش زاد هنا؟ لأول شيء عنده قدام الاورتيك فالف متضيق، ما فتحش، فلذلك انتوا حتلقوا اصلا العضلة هنا متضخمة، لأنها قاعدة تحاول تطلع الدم اللي في الفنتريكل قد ما تقدر للأورطة. يعني زي فكرة الأتريوم لما حاول يطلع الدم قد ما يقدر خلال الميترال إلى الفنتريكل. فهذا ليش تضخم، فهذا ليش اليومن ولا عندي صيد. أما هنا زي ما شايفين عضلة متاع القلب ولا ترقيقة، والليفت فنتريكل هنا متوسع، فالكونتراكشن فيه حيكون ضعيف هلبة. فقد ما بما ان الكونتراكشن هنا ضعيف، يعني مش حيطلع هلبة بلد للأورطة، فحيقعد انسيستوليك فوليوم كمية، كذلك هنا في كمية. انا في رابد ايجكشن فيز شني؟ يعني عندي 75% من البلد اللي يوصل للأتريوم حينزل باسفلي ورابد فلو للفنتريكل. فانا نورمال هارت لما كان عندي انسيستوليك فوليوم هيك شوية مش هلبة، فلما كان ينزل هذا البلد اللي هنا بسرعة وينزل باسفلي ما كانش يطلع صوت، لأن ما كانش عندي دم هنا هلبة. لكن هنايا في دم أصلا في الفنتريكل، وانت لما فتحت الأتريوم ونزل الدم اللي عنده بسرعة الفنتريكل على دم أصلا موجود، الصوت هذا زي ما انت مثلا نجيب شيشة مية وصبها في طاسة فاضية وصبها في طاسة فيها مثلا نصها مليان مي، وصب المية بسرعة، الصوت اللي حيطلع في الطاسة اللي فيها مية غير الصوت اللي حيطلع في الطاسة اللي ما فيهاش مية. هو هذا الاستري، بس ان في دم قاعد ينزل بسرعة على فنتريكل صار فيه abnormality، وهذا الفنتريكل اللي فيه abnormality فيه اصلا دم، يعني كمية دم مش طبيعي ان هي مفروض تكون موجودة فيه. هذا هو، بس هي هذه فكرة الاس 3. فالاس 3 بقى سمبلي كما ذكرها كتابكم ان هي نتجت نتيجة اللي هو rapid inflow of the blood into the ventricle. هيك كتابكم ذاكرها، لكن هي فعليا هو اصلا هيك ولا هيك هو حينزل الدم بسرعة للفنتريكل، لكن هنا لان الفنتريكل عندي صاير فيه abnormality والانسيستوليك فوليوم هنايا اكتر من الطبيعي، فهذا ليش انتج عندي الاس 3. اما بالنسبة للاس 4 زي ما ذكرت ان الاتريال كونتراكشن كان سترونج، نتيجة ان اول شيء عضلة الاتريوم ضخمت حتى هي، لان الطريق قدامها مسكر يعني، فالاتريال دار كونتراكشن وحاول يطلع الدم قدام طريق اصلا مسكر قدامها، فهذا ليش انتج عندي الاس 4. حاولت نحكيها هيك ببساطة باش ان فكرة الساوندز هذه تقعد عندكم، ورسمتها هذه الرسمة لان هي هيك لما حتكتبوا هارد ساوند ان شاء الله في المهارات، في سكيلز، في الميديسن، في البيدياتريك، فيكي دايما حتلقوا مرسومة عندكم هذه الرسمة باش تعرفوا البوزيشنز متاع الهارد ساوند. اذا عندي الاس 1 بعدها هنا السيستول، اس 2 تينا في الدايستول، بعدين نرجعوا اس 1 من جديد.
ال S3 عندي لو كان في abnormality S3 حتطلع قبل في بداية الدايستول، تحديدا في مرحلة الرابid filling phase، نتيجة أن البلد انزل بسرعة للفنتريكل abnormal ventricle. وال S4 نتجت في مرحلة الاتريال contraction، نتيجة أن الاتريال contract to eject blood against stenotic valve. بس. والهارت ساوند نتجو من شنو؟ نتجو من حاجتين، من الكلوجر بتاع الفالف، إذا vibration in the heart اللي ينتج من closure of the valves، وكذلك البلد فلو زي هنا rapid flow of the blood in the ventricles طلع عندي S3 abnormal ventricles طبعا، والاتريال contraction نجد عنها ال S4 حتى هو نتيجة اني انا blood عندي impact، فقاعدة نحاول نطلعها بالقوة، هذه هو نتجد عندي ال S4. فإذا الهارت ساوندز نتجو من حاجتين، نتجو من vibration of the heart نتيجة ال closure of the valves والبلد flow. إذا الهارت ساوند شنو عندي في الهارت ساوند؟ عندي الهارت ساوند اللي هما منه تعرفنا عليهم، هارت ساوند اللي هما S1 و S2 هذا normal، S3 could be pathological could be physiological، و S4 always pathological. فالأثاتيك والبريجننسي شايفين الابنورماليتي هذه رسمتها في الأثليتيك والبريجننسي تحديدا تصير عندهم هذه الباثولوجي اللي هي الهايبر اتروفي، عضلة القلب عندهم تتضخم باش يحاولوا يحافظوا على السبلاي اللي يحتاجه جسمهم. بس عندي ال S1، عندي ال S2، عندي ال S3، وعندي ال S4. ال S1 في أما مرحلة طلعت في السيستول، وال S2 في الدايستول، وال S3 كذلك في الدايستول، وال S4 في الدايستول. أما مرحلة من مراحل السيستول طلعت ال S1 في الآيزو فولوميك contraction، أما ال S2 في مرحلة الآيزو فولوميك relaxation، أما ال S3 في مرحلة الرابid filling phase، أما ال S4 في مرحلة الاتريال contraction. السيستول نتيجة لشنو؟ closure of atrioventricular valve. من هم الاتريوفنتريكولار فالف؟ اللي هو الميترال والترايكاسبيد. أما ال S2 نتيجة لclosure of اللي هو السيميليونار فالف. من هما؟ اللي هو الأورتيك فالف والبلمونري فالف. أما ال S3 نتيجة للرابد inflow of blood into the ventricle. وزي ما فهمنا ان اللي هو abnormal ventricle واللي يكون فيه الانسيستوليك فوليوم اكثر من طبيعي. اما ال S4 نتيجة arterial contract to eject blood against stenotic valve. هذا هو التعريف الفعلي لل S4. في كتابكم تلقوه كاتب نتيجة لأن عندي impact blood، فحاول أترجم أنه هو expelled against the wall of the ventricle. هو هيك ولا هيك حيطلع against wall of the ventricle، لكن هنا تحديدا هي ليش نتجت عندي ال S4؟ لأن قدامها stenotic valve متضيق،
فالمهم لو جاك في الامتحان مثلا وقال لك إن هو نتيجة atrial contract to expel أو eject blood against ventricular wall صح، لكن الأصح منها اللي هو against stenotic valve. بعد ما عرفنا المراحل اللي صاروا فيها وما السبب اللي نتج عنه الساوند، نجو نعرفوا أنا كيف أما أحسن مكان نسمع فيه. عندنا هذه خلي بس نفصلها. توا بنعرف أنا أما أحسن مكان بالضبط. طبعا نسمعهم بشنو؟ نسمعهم بستاتوسكوب اللي هي السماعة الطبية. تو هني بنتعرفوا على كل وحدة فيهم أما أحسن مكان أنا نقدر نسمع فيه الساوند. نفضل إني نديرها بالرسمة باش تثبت. عندي هذا ريب 2، هذا رايت سايد وهذا ليفت سايد. تمام، هذا second space، third space، fourth space، five space، 6 مش مهم باقي. هني عندي المد الكلافيكولار لاين، تمام. اسماء الصمامات اللي عندي شنو؟ مو عندي مايترال وترايكاسبل واورتيك بولمونري. حلو. احسن مكان نسمع فيه المايترال فالف اللي هو هذه ليكم باش تفهموا يعني باش لما نقولكم S1 احسن مكان ليها والS2 احسن مكان ليها من الرسمة هذه خلاص تثبت، معاش تنساها، وحتقابلك هلبة هذه في السمسترات الجاية الرسمة هذه. فعندك المايترال احسن مكان نسمع في مكان الابيكس of the heart اللي هو left fifth intercostal space mid clavicular line. الترايكاسبيد احسن مكان وين؟ احسن مكان ليه اللي هو fourth space near للborder of the sternum، هذا منه هذا ترايكاسبيد. اما البلمونري هيكون في السكند سبيس، left second space اللي هو حتى هو جهة قريب من border of the sternum. اما الاورتيك عندي ليه مكانين، عندي شيء اسمه first aortic و second aortic space. first aortic space اللي هو مقابل البلمونري في right side، second intercostal space، هذا الفيرست اورتيك. اما السكند اورتيك حيكون في الثيرد سبيس اللي هو في الليفت سايد. هذه رسمة توا مش مهمة لكم كفسيولوجي لكن حتلقوها قدام. انا بس ذكرتها هنا وحبيت نرسمها باش تعرفوا ان احسن مكان نسمع فيه الS1 احسن مكان والماكسيمم انتنسيتي اللي حنسمع فيها الS1 اللي هو في الميترال اريا، mitral area احسن مكان نسمع فيها الS1. وزبطنا الميترال اريا وين؟ في الليفت fifth intercostal space mid clavicular line. وكذلك لو عندي S3 و S4 حتى هم حنسمعهم في الميترال اريا. تمام. بعدها عندي اللي هو الS2، واحنا عرفنا ان اصلا الS1 نتجت من closure of the atrioventricular valve اللي هو الميترال والترايكاسبيد، لكن صوت الكلوجر بتاع الميترال حيكون اعلى من closure of the tricuspid، وهذا يرجع لطبيعة الفنتريكل ان الليفت ventricle more thick من الرايت ventricle، فلذلك الميترال حيكون اعلى، فلذلك انا الS1 نسمعها افضل مكان في الميترال اريا. اما الS2 نتيجة closure of the pulmonary والاورتيك اللي هما semilunar valve، مني اعلى الصوت متاع البلمونري اعلى الاورتيك اعلى من البلمونري لنفس السبب. فاذا انا الS2 وين افضل مكان نسمعها؟ افضل مكان نسمعها في الفيرست اورتيك اريا، والفيرست اورتيك اريا وين؟ في الرايت second intercostal space near to the border of the sternum. إذن
S2 أفضل كان نسمع شنو هو first aortic area اللي هي موجودة في right second intercostal space near to the sternum border of the sternum. أما ال S1 حتى ال S3 وال S4 أحسن كان نسمعها وين؟ اللي هو الميترال area اللي هي left fifth intercostal space من the clavicular line. هذا أحسن أماكن نسمعهم فيها. عندي ال S1 وال S2 normal، كل البشر هادو الصوتين normal. أما ال S3 could be physiological could be pathological، وال S4 pathological. تمام. الكاركتر متاع ال S1 تعتبر loudest وال longer duration than all heart sound. هي أطول وحدة وهي أقوى وحدة، لكن في نفس الوقت هي soft in quality، وكذلك low pitch sound. الكاركتر متاع sound character of the S1 هي loudest وال longer duration مقارنة بباقي ال heart sound، وكذلك هي soft و low pitched sound. هذا الكاركتر متاع ال S1. أما ال S2 حتكون low intensity مقارنة بال S1، لكنها short duration، لكنها high pitched sound. أما ال S3 فهي fine يعني weak أو خفيفة. S4 مليهاش كاركتر. إذا هذا كل ما يخص الهارد ساوند اللي هو S1 و S2 و S3 و S4. S2 و 3 و 4 يصيروا في الدايستول، بينما ال S1 في السيستول. ال S1 في الايزوفولوميك كونتراكشن، وال S2 في الايزوفولوميك ريلاكسيشن، وال S3 في الرابيد فيلينج فيز، S4 في الاتريال كونتراكشن. ال S1 نتيجة closure of atrioventricular valve، أما ال S2 نتيجة closure of semilunar valve اللي هو aorticopulmonary mitral tricuspid. أما ال S3 rapid inflow of the blood into the ventricle. أما ال S4 نتيجة atrial contraction الأتريا حاول إنه contract to eject the blood against the stenotic valve. S1 و S2 normal، بينما ال S3 could be physiological or pathological، و S4 could be أما ال S4 always pathological. S1 أحسن مكان، حتى 3 و 4 نسمعه في mitral area left fifth intercostal space mitral area left fifth intercostal space mid the clavicular line. أما ال S2 أحسن مكان نسمع فيه aortic first aortic area right second intercostal space near to the border of the sternum. أما الكاركتر متاع ال S1 فهي loudest و longer duration، وهي soft و low pitched sound. أما ال S2 فهي low intensity مقارنة بال S1، و short duration مقارنة بال S1، وكذلك لكنها high pitched sound. ال S1 systole، S2 diastole، S1 cycle جديدة. normally هيك تسمع. لو كان عندي S3 قلنا هنا في rapid ejection phase، فحتنسمع كيف ال S3. أما لو كان عندي هيك S1 وهذه S2 وهذه S1
وهنا الاس 4. تمام، قبل بداية الساكن الجديدة يعني عندي الاس 4. فكيف حتى اسمع؟ هنا من هنا بديت. تمام، من هنا بديت باش نعرف كيف تسمع. هذه اس 4 اس 1 اس 2 اس 1. فكيف حتى اسمع؟ هذه اس 4 اس 1 اس 2. اذا لما يكون عندي اس 3 اس 1 اس 2 اس 3. لما يكون عندي اس 4 اس 4 اس 1 اس 2. والنورمال تقريبا يعني. مرات يمر عليكم مصطلح تاني اللي هو اسمه ميرمر. ميرمر حنتعرفوا عليه في الفيديوهات القادمة ان شاء الله، شنو سببه ومن شنو ينتج. لكن حبيت نذكر هنا لأن مرات يجيكم سؤال يقول لكم all of the following are hard sound except الميرمر. ميرمر ما يعتبرش hard sound ولا يعتبر added sound، مجرد هو نتيجة turbid of the blood flow. ومثل ما ذكرت إن شاء الله حنعرفه في الفيديوهات الجاية إن شاء الله. في جهاز اسمه فونو كارديوغرام. هذا الجهاز عبارة عن electronic amplification للهارد ساوند. تحديدا يستخدموه باش يعرفوا الادد ساوند اللي هما اس 3 والاس 4. احنا نورمالي الساوند نسمعهم بالسماع الطبيعي اللي هي ستاتوسكوب. ولما يكون يعني مثلا دكتور اكسبرت استشاري كبير وهيك حيقدر يسمع بالستاتوسكوب الاس 3 واس 4. مرات تكون ويك فيسمعوها في هذا الجهاز اللي هو فونو كارديوغرام. وعرفنا ان الهارت ساوند هي نتيجة الفايبريشن اوف ذا فايبريشن اللي ينتج في الهارت نتيجة closure of the valve، وكذلك البلد فلو. الاس 2 مو هي ناتجة من الكلوجر اوف ذا aortic وبلمونري، لكن في شيء يعرف ب splitting of S2. تو في الاس 1 مو حتى هو closure of mitral aortic، لكن ما فيش splitting لانهم يتسكروا في نفس الوقت بالضبط. لكن الاورتيك والبلمونري لا، في مسافة بينهم شوية بسيطة، جزء من الثانية يتسكروا فيهم. كيف يعني؟ عندي هذا هارت، نرسم كبير. تمام، ما مسكرة. عندي هنايا البلمونري، هنايا الاورتيك. تمام، رسم تخطيطي. هنايا الاورتيك فالف، وهذا البلمونري. معلومات في السبليتنج واللي مطلوب منكم تحفظوه. اول شيء عندي الاورتيك هو اول واحد يسكر كلور، بعد البلمونري. يعني انا عندي اورتيك وبلمونري لما يتسكروا يعطوني الاس 2، لكن من هو اول واحد يسكر؟ اول واحد يسكر هو الاورتيك، بعدها البلمونري. المسافة اللي بين الكلوجر اوف ذا اورتيك والبلمونري يسموا فيها splitting of the S2. هذه الديوريشن تتغير. كيف؟ يعني خلال الانسبيريشن وخلال الاكسبيريشن. خلال الانسبيريشن splitting هذا حيزيد، خلال الانسبيريشن splitting هذا حيزيد، والوقت اللي حيكون 0.05 سكند. شفت الوقت كيف صغير، اقل من جزء من الثانية يعني.
فالمهم خلال الانسبيريشن هذا السبليتنج حيزيد وحيكون duration خلال الانسبيريشن 0.05 سكند. اما في الاكسبيريشن السبليتنج هذا حينقص حيولي 0.02 سكند. لكن في الانسبيريشن والاكسبيريشن يقعد الاورتيك فالف هو اول واحد يسكر، بعدها البلمونري يسكر اول شيء الاورتيك بعدين البلمونري. inspiration السبليتنج هذا يزيد وفي الاكسبيريشن السبليتنج هذا ينقص. هو كيف صار يعني ليش هذا اللي صار؟ اللي صار انه خلال inspiration عندي قلنا في هذه اللي شوفوا في الانسبيريشن عندي الهارت ريت بيزيد والفينس ريتيرن بيزيد والسبليتنج of S2 بيزيد. عندي الجي في بي ان شاء الله اللي هو regular venous pressure ان شاء الله حتى في فيديوهات قادمة حنعرف عليه شنو هو. هذا في الانسبيريشن حينقص، وعندي البلد بريشر كذلك حتى هو حينقص، وعكس الشيء هذا في الاكسبيريشن. في الاكسبيريشن عندي الهارت ريت حينقص، الفينس ريتيرن حينقص، السبليتنج حينقص، الجي في بي حيزيد والبلد بريشر حيزيد. فأنا مثل ما قلت توا في الانسبيريشن عندي الفينس ريتيرن فينس ريتيرن زاد، فعندي هذا الرايت سايد وعندي هذا الليفت سايد. الدم اللي هنا حيكون راجع خلال الانسبيريشن من الفينس ريتيرن اكتر من الدم اللي جاي من الرئتين الى الليفت فنتريكل. تمام، يعني اللي جاي للليفت فنتريكل اقل من اللي جاي للرايت فنتريكل بنسب جدا بسيطة، يعني اصلا انتم شايفين ديوريشن كيف اقل من جزء من الثانية. فالمهم بعد ما مرينا في مرحلة دايستول فتحوا الاتريوفنتريكولار فالف ونزل بلد للفنتريكل، وخشينا بعدين في السيستول وصار رابيد ايجكشن فيز، وخشينا في ريديوس ايجكشن فيز. الاورتا بما انه جاء بلد للرايت فنتريكل خلال الانسبيريشن اكتر من بلد اللي جاء للليفت فنتريكل، فالاورتا حيسكر اول واحد. بعدها بشوية بوقت اللي هو 0.05 حيسكر البلمونري. بهي ليش سكر البلمونري بعد الاورتا؟ لان زي ما قلت لكم في الانسبيريشن الفينس ريتيرن اكتر، فالدم اللي جاء للرايت فنتريكل اكتر من اللي جاء للليفت فنتريكل بكل بساطة. بعدين في الاكسبيريشن الدم هذا اللي جاء للرايت فنتريكل وانضخ لللنج ومشي لللنج، وبعد ما مشي لللنج انا جيت اخذت اكسبيريشن شهيق، فاللي جاي من اللنج اللي هو انا دخلته في الانسبيريشن لللنج حيجي الليفت فنتريكل. فهنا في الاكسبيريشن حيكون عندي الدم في الليفت فنتريكل في الليفت اتريوم اكتر من الرايت اتريوم، لان قلنا الفينس ريتيرن في الاكسبيريشن حينقص، فالدم اللي حينزل للليفت اتريوم اكتر من الدم اللي نازل للرايت اتريوم، فالاورتيك حيتسكر اول واحد، لكن البلمونري حيتسكر في يعني حيكون الكلوجر بين الاورتيك والبلمونري قراب لبعض اكتر، اللي هو بوقت 0.02 سكند، بس لمجرد ان الدم اللي هنا اللي جاي لللنج اكتر من اللي جاي من اللنج للليفت اتريوم اكتر من اللي جاي في الفينس ريتيرن من الرايت اتريوم للرايت فنتريكل في during الاكسبيريشن. هذا هو بس اللي صاير، هذا اللي صار مش مهم. المهم عليكم كMCQ ان السبليتنج هذا ناتج من شنو؟ ناتج من closure of the aortic first بعدين closure of the pulmonary، وان هذا السبليتنج duration بتاعه بيزيد خلال الانسبيريشن وهذا وقته، والاكسبيريشن او خلال الاكسبيريشن هذا السبليتنج حينقص وهذا هو وقته. واهم شيء ان دايما الاورتك في السبليتنج اورتك هو اول واحد يسكر بعدين البلمونري.
هذا أهم ما يخص السبليتنج اللي هو متاع الاس 2. تو عندي الاس 1 والاس 2. عرفنا ان الاس 1 هي اللودست واللونجست duration low pitched، وان الاس 2 اقل intensity من الاس 1 وشورت duration. ايش هي العوامل اللي تخلي ان الاس 2 تكون اعلى من الطبيعي؟ loudest more than normal. شنو اللي اولا احنا الاس 2 من شنو نتجت نتيجة ان الفنتريكل البريشر فيها زاد، ونتيجة ان البريشر هذا زايد صار عندي atrioventricular valve، فتسكيرة atrioventricular valve هي اللي نتجت عندي اس 1. اذا لو البريشر في الفنتريكل بريشر in ventricle زاد أكتر من الطبيعي، فالكلوجر of atrioventricular valve حيكون أقوى، فالصوت اللي حينتج حيكون أعلى بكل بساطة. إذا كل ما يزيد البريشر في الفنتريكل كل ما يكون الكلوجر بتاع atrioventricular valve أعلى، كل ما يكون الاس 1 loudest أعلى. طبعا بريشر في الفنتريكل بيزيد نفس الشيء نتيجة تضخم في الليفت فنتريكل بكل بساطة. يعني أي مرض أي شيء يخلي إن الفنتريكلز يصير فيهم تضخم، فهذا التضخم حيكون ينتج منه زيادة بريشر أعلى، وزيادة بريشر أعلى هي اللي بتأدي لي إن الاس 1 تكون أعلى. أما الاس 2 شن بيخليها أعلى؟ شن بيخلي صوتها أعلى من الطبيعي؟ احنا ما قلنا في لما الضغط في مثلا هذا الأورطة، مثلا ضغط في الأورطة ولا أعلى من الضغط في الفنتريكل، فالدم شني وهي هيك سبحان الله الستركتشر، فالدم شوية دم حيرجع حيخش خلف اللفلت متاع الفالف مثلا أورتك، والدم هذا اللي خاش حيدف اللفلت هذه ويسكر لي حيسكر لي الأورتك مثلا. تمام. البلمونري نفس الميكانيزم تسكر ده. تخيل عندي مريض عنده بلمونري هايبرتنشن، ضغط البلمونري عالي، أو عنده سيستميك هايبرتنشن، الضغط العادي اللي لما يقولك حد عنده ضغط. تمام. فالدم اللي بيكون مثلا راجع من الأورطة اللي في الأورطة يعني، فمثلا اللي عنده سيستميك هايبرتنشن، تخيل الدم اللي بيرجع للأورطة كيف حيرجع بقوة، رجعت هذه بقوة حيخبط الفالف بقوة، فحينتج عنا اس 2 عالي. يعني كيف لما واحد يكون متنرفز ويسكر الباب بالقوة، نفس الفكرة ان في السيستميك هايبرتنشن او بالمونري هايبرتنشن الضغط في الفيزلز هادو حيكون عالي، الدم اللي فيهم الضغط فيه حيكون عالي، فاللي بيرجع مش حيرجع شوية، حيرجع بقوة وحيرجع كمية، فحيسكره بالقوة. هي هذه كل الفكرة. بس إذا سمبلي يسألك الاس 1 أمتى تكون على loudest than normal؟ لما يكون البريشر داخل الفنتريكل inside الفنتريكلز يكون عالي. أما الاس 2 أمتى تكون loud؟ لما يكون عندي pulmonary or systemic hypertension، ضغط عالي في السيستميك أو في البلمونري هايبرتنشن هو يعني ضغط في الارتريز بتاع البلمونري سيركوليشن تحديدا نتيجة أمراض في اللنج. بس هذا يعني بعدين إن شاء الله في السمستات الجاي تتعرفوا عليه أكثر. هذا هو بكل بساطة. أهم شيء عندكم هذا إن الاس 1 أمتى الصوت يكون عالي لما البريشر بتاع الفنتريكل يزيد، أما الاس 2 أمتى تكون عالية لما يصير عندي pulmonary hypertension أو systemic hypertension.
هذا كل ما يخص محاضرة الهارد ساوند. يا رب تكون واضحة وبالتوفيق يا رب. شكرا.